السلام عليكم ورحمة الله. القيطان أو البريم أو الصفيفار هو حبل لا يمكن إدخاله في الإبرة، ولكن نريد نعمل منه تصاميم وأشكال احترافية للملابس والستائر والمفروشات. ما هو رأس تطريز القيطان البريم؟ وكيف آلية عمله؟ وما هي مميزاته؟ وكيف نصمم النكشة وننفذها؟ تابعونا في هذا الفيديو، سنشرح كل شيء بالتفصيل. أنا خالد عبد اللطيف، أحد رواد الأعمال في الصين، ومؤسس شركة تايلور للمكاين الخياطة والتطريز. خبرتي في هذا المجال أكثر من 15 سنة. ساهمت في فتح أسواق جديدة للعديد من المستوردين، وتربطني بهم علاقة عمل ممتازة وشراكة في جوانب كثيرة. كما أساهم أيضا مع المصانع في الجانب التطويري لأحدث تكنولوجيا الخياطة والتطريز، وتطوير منتجات جديدة تتوائم مع متطلبات العديد من الأسواق العربية والعالمية. حياكم الله من جديد. إذا كنت أول مرة تتابعنا، فهذه سلسلة تعليمية لمصممي الأزياء للاحتراف في مجال التطريز، بداية من تعلم طريقة تصميم المطرزات بالكمبيوتر حتى التعرف على الأدوات والمعدات اللي تحتاجها في تنفيذ مشروعاتك. وإذا كنت مش مشترك في القناة بعد، اضغط زر الاشتراك وفعل الجرس عشان يوصلك جديدنا أول بأول. وتابعنا على صفحاتنا في مواقع التواصل الاجتماعي لمعرفة كل ما هو جديد في تكنولوجيا ماكينة الخياطة والتطريز. القيطان حبل ملفوف من الحرير أو الميتاليك، يستخدم في تزيين ملابس فساتين السهرة والأعراس، وكذلك الستائر والمفروشات. له أشكال وأنواع ومقاسات مختلفة. بدأ استخدام القيطان أو البريم في تطريز الملابس في دول المغرب العربي. فآلية عمل رأس القيطان تكون عبارة عن جهاز يرفق حول الإبرة لتمرير الغرزة ما بينه وبين البريم لتثبيتها على القماش. عادة ما يستخدم خيط مخفي نايلون لعدم بروز غرزة التطريز على القيطان. خلونا نتحدث عن أنواع رؤوس وأجهزة القيطان. أول نوع هو جهاز القيطان المضاف إلى الرأس التطريز العادي، فهو جهاز مضافي يكون إما في الإبرة الأولى أو الإبرة الأخيرة من رأس التطريز العادي. وما يميزه هو تكلفتها الأقل وسهولة استخدامه، ولكن من عيوبه أنه لا يعمل على أشكال مختلفة من الشرائط، فهو يعمل على البريم أو القيطان الذي يأتي على شكل حبل فقط. ثاني نوع جهاز القيطان المنفصل، هو كيان منفصل تماما عن رأس التطريز، ويستخدم فقط لتركيب القيطان أو الشرائط، أكثر احترافية ودقة أثناء العمل، ويمكن استخدامه على أشكال وأنواع لا حصر لها من الشرائط والقيطان، كما في الصور المبينة أمامكم. تستخدم تقنية القيطان في عدة تطبيقات، في العبايات والجلابيات والقفطان المغربي، ولكننا سنقوم اليوم بشيء استثنائي. سنقوم بتصميم فستان هندي جميل جدا مستخدمين تقنية القيطان. يلا نبدأ مرحلة التصميم. عند تصميم رسوم لآلية القيطان يجب الأخذ بعين الاعتبار التالي: حجم البريم المستخدم، نوع البريم المستخدم، أن تعرف أن البريم لا يقبل الزوايا الحادة، أن البريم لا يقبل التعبئة. فمن خلال هذه الأشياء يجب تحديدها أثناء التصميم لتلافي أي مشاكل للماكينة أثناء التنفيذ. بالنسبة للتطريز العادي الخاص في هذه النكشة أصبح جاهزا، وإذا فاتتك حلقة تصميم التطريز العادي يمكنك النقر على الرابط أعلى الفيديو. حددنا الآن كل ديباجة أو كائن تطريز بمربع دروينج بحجم 72.10 في 58.4 ملم. ستعرف فائدة هذا المربع في نهاية مرحلة التصميم. نبدأ الآن برسم براويز التصميم اللي أمامكم في الشاشة باستخدام أداة الرسم الخطي الحر بإعداد غرزة رن بعرض الغرزة 1.8 ملم. يختلف عرض الغرزة باختلاف حجم البريم. أثناء التصميم يجب مراعاة الذهاب والإياب للبريم، وتجاوز بقدر الإمكان عمل زوايا حادة للتصميم. بعد الانتهاء من برواز ديباجة واحدة يتم لصق الديباجة كموقع الكائن للبرواز الذي تم تصميمه. ثم نقوم بالضغط على أداة نقل الكائن ونحدد مقاس الإكس 58.4 ملم. هذا هو حجم المربع الذي قمنا به في بداية مرحلة التصميم. نقوم بعدها بإصلاح الفوارق والتداخل بين براويز الوردتين الأصلي والمستنسخ.
بعدها يتم ضبط نقاط البداية والنهاية. بعد انتهاء من كافة التعديلات على إطار الوردة أو الديباجة الأصلية يتم حذف إطار الديباجة المستنسخة. سنستخدم الآن أداة الاستنساخ المتعدد بعد أن نحدد عدد الصفوف 1 وعدد الأعمدة 12 على عدد الوردات أو الديباجات الموجودة في الديزاين، ونعمل الإزاحة 58.4 على مساحة المربع الدروينج. انتهينا الآن من مرحلة التصميم. أنا متحمس جدا لمرحلة التنفيذ، فهيا بنا إلى مرحلة التنفيذ بماكينات تايلور سينسم. الماكينة اللي حنستخدمها في تنفيذ تصميم اليوم هي ماكينة التطريز بالكمبيوتر الصناعية ماركة تايلور سينسم، وهي عبارة عن ماكينة مدمجة 4 رأس تطريز عادي ب6 ألوان، زائدا 2 رأس تطريز أغباني ب9 ألوان، زائدا 2 رأس تطريز بريم. مساحة عمل الماكينة 28 سنتي بتداخل 2 متر وبعرض السرير 1.6 متر. لماذا التداخل جعلناه 2 متر؟ حتى يسمح للفريم بالتحرك بين هذه الرؤوس المتنوعة والمتطورة. فشركة تايلور سينسم أول شركة في العالم طورت ماكينات من هذا النوع. سرعة عالية تصل إلى 1200 دورة في الدقيقة كحد أقصى. نظام التشغيل المستخدم هو نظام داهاو D19. نقوم الآن بشك خيوط التطريز وتركيب أحبال البريم أو القيطان، ثم نقوم بشد القماش على الفريم. بعدها نقوم تنزيل التصميم على الماكينة من خلال توصيل الفلاشة على منفذ USB واختيار الديزاين اللي قمنا بتصميمه، ثم نقوم بإعداد إزاحة وأبعاد واتجاهات التصميم. بعدها نقوم بتلوين التصميم، فتبدأ الماكينة أولا برسم التطريز العادي باللون الذهبي، ثم نحدد اللون الثاني على الرأس البريم. نثبت الآن نقطة البداية، ثم نقوم بتشغيل الماكينة. تبدأ الماكينة الآن برسم التطريز العادي باللون الذهبي لتشكيل التفاصيل الداخلية للتصميم. بعدها تبدأ الماكينة برسم براويز التصميم باستخدام رأس البريم. نجي نلاحظ أن رأس البريم يتحرك يمينا ويسارا نحو منطقة الرسم، وهناك مجرى حبل البريم هو الذي يقوم بتمرير البريم على خيط النايلون. بهذا نكون انتهينا من رسم التصميم بالماكينة. خلونا نشوف كيف بيكون المنتج النهائي بعد الخياطة. ختاما، يمكنك الطلب والاستفسار عن ماكينات الخياطة والتطريز بالتواصل مع فريق مبيعات شركة تايلور من خلال الأرقام المدرجة أسفل الشاشة. وكذلك يمكنك شراء برنامج داهاو EMK لتصميم رسومات التطريز من خلال الرابط الموجود في صندوق الوصف. ولا تنسوا الإعجاب والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ومشاركة الفيديو ليستفيد أصدقائكم المهتمين بهذا المجال، بالإضافة إلى متابعة صفحات تايلور في جميع مواقع التواصل الاجتماعي لمعرفة كل ما هو جديد وحديث في تكنولوجيا الخياطة والتطريز. فالحكاية كلها إبرة وخيط، ولنا لقاء آخر إن شاء الله.